صباح الفل عليكم. النهارده هنعمل انبوكسنج ريفيو للكوميكا دول هيد مايك CVM D02. في البداية ده أول انبوكسنج ريفيو نعمله مع بعض، فخلينا نتفق مع بعض على حاجة هنعملها في كل الانبوكسنج ريفيوز اللي جاية، إن احنا عندنا حاجة اسمها 7VIP أو 7 حاجات مهمة جدا هنعمل لها تشيك قبل ما نعمل انبوكسنج وريفيو للمنتج بتاعنا، وهم ال6 أوجه بتوع الباكجينج بتوع المنتج بتاعنا، وسابع حاجة هي ورقة التعليمات أو الضمان اللي بتكون موجودة مع المنتج. ومن هنا نقدر نحدد إذا كنا محتاجين المنتج ده فعلا ولا لا بناء على الانستراكشنز والحاجات اللي بتكون موجودة على المنتج ذات نفسه من بره، لأن كتير جدا ممكن نجيب منتج وما يكونش يناسب احتياجاتنا واحنا اوريدي ما كناش قرينا اللي مكتوب عليه، مع ان مكتوب عليه هو بيعمل ايه بالظبط. فيلا بينا نشوف المنتج بتاعنا النهارده مع بعض. واول حاجه هنعملها ان احنا هنبص على الباكجينج بتاعه كويس جدا جدا جدا. دلوقتي احنا معانا الكوميكا دول هيد مايكروفون فور سمارت فون وكاميرا والجو برو CVM D02. زي ما احنا شايفين احنا اول حاجه هناخد شكل المنتج ذات نفسه من بره، العلبه بتاعته وكل حاجه موجوده عليه. بعد كده هناخد الانستراكشنز والتعليمات ونقرا حاجات الضمان بتاعته، وبعد كده هنبتدي نشوف المنتج ذات نفسه ونجربه كمان. اول حاجه زي ما احنا شايفين موجود هنا اللوجو بتاع الشركه ومكتوب تحتيها بروفيشنال اوديو اكويبمنت، وتحتيها في زي صوره شخصين كل واحد فيهم لابس مايك، تحتيها في ايكون لميكروفون. على الجنب التاني موجود شكل الجو برو مكتوب تحتيها فور جو برو، بعد جنبها سمارت فون، بعديها فور كاميرا، تحتيها مكتوب دول هيد مايكروفون فور سمارت فون وكاميرا والجو برو CVM-D02. في هنا باركود لو عملت له سكان بالموبايل بتاعك هيوديك على الويب سايت بتاع الشركة دايركت. تاني جنب عندنا هو موجود عليه تقريبا نفس الحاجات اللي كانت موجودة على الجنب الاولاني، مكتوب الجنب الثالث عندنا مكتوب عليه دول هيد مايكروفون، نفس الموضوع مكتوب عليه، وموجود هنا ستيكر مكتوب عليه بلاك، وهنعرف مع بعض الستيكر ده او كلمة بلاك دي بترفلكت الايه لما نشوف المنتج ذات نفسه. من تحت مفيش اي حاجة خالص، ومن الجنب ده موجود مكتوب بروفيشنال اوديو اكويبمنت كوميكا. اخر جنب معانا هو الجنب دوت مكتوب عليه شوية حاجات، مكتوب طبعا عليه دول هيد مايكروفون فور سمارت فون وكاميرا وجو برو، طبعا هم كاتبينها في كل حتة على المنتج تقريبا. في عندنا هنا 4 حاجات مهمة جدا. اول حاجة فيهم ان هو بيجي بخطين صوت منفصلين عن بعض، كل واحد فيهم بيسجل الصوت كامل. تاني حاجة ان هو الهيد بتاعته بتاعة الميكروفون هي ميتال هيد. تالت حاجة ان هو بيجي بهاي كواليتي سيليكا جيل ماتيريال، والسيليكا جيل هي مادة بتقلل من نمو الفطريات وبتمتص الغازات الضارة اللي بتسبب تكثف للأجهزة الكهربائية اللي بتسبب لها الرطوبة في بعض الأحيان، وده لأنها بتقدر تمتص لحد 40% من حجمها من الفطريات والغازات والرطوبة. آخر حاجة معانا ان هو بيشتغل للسمارت فون وللكاميرا وللجو برو. ونيجي دلوقتي على الجنب التاني اللي هي السبيكس او المميزات بتاعه المنتج بتاعنا، هو اهم جزء موجود على الباكجينج معانا. اول حاجه معانا وهي البولر باترن او قطبيه الميكروفون او اتجاهيه الميكروفون، وهو بيجي من نوع الميكروفون الاحادي اللي بيلقط الصوت من جميع الاتجاهات، لانه تصميمه غير موجه لاتجاه معين ان هو يلقط منه الصوت، فهو بيقدر يلقط الفروقات الدقيقه في الصوت، ونتيجه ده ان الصوت بيكون طبيعي اكتر وحيوي اكتر. تاني حاجه معانا هي الماكسيمم SPL او الساوند بريشر ليفل، وهو مستوى ضغط الصوت، وهو بيتقاس بالديسبل، فهتلاقي اقصى مستوى لضغط الصوت في المايك ده هو 100 دي بي او 100 ديسبل. وزي ما احنا شايفين توزيع مستويات الصوت من 0 ل 140 ديسبل، وايه المناطق الامنه اللي نقدر نسمع فيها. فالمايك بتاعنا بيجي برينج تسجيل صوت عالي جدا اللي هو من 0 ل 100، فنقدر نسجل حاجات كتير جدا بيه. ولكن خلينا عارفين ان الاصوات اللي فوق ال 105 دي بي لو بتسمعها لمده اكتر من ربع ساعه في الاسبوع فهي مضره على الاذن وحاسه السمع اصلا. ومن 80 ل 90 دي بي فما فوق لو بتسمعها بشكل يومي لمدة ساعات طويلة فهي مضرة برضه. ومن هنا نعرف ان المايك ده هيقدر ياخد رينج اصوات كويس جدا وبعيد بشكل ما عن الاصوات المضرة. تالت حاجة معانا هي الفريكونسي رينج او حجم التردد الصوتي، والتردد بيتقاس بالهرتز، ورينج التردد الصوتي هنا هو من 50 ل 20 كيلو هرتز. وخلينا عارفين ان الانسان بيسمع في الطبيعي الاصوات اللي ترددها من 20 هرتز ل 20 كيلو هرتز. لما بيتقدم في العمر بنبتدي نسمع من 20 هرتز 6 كيلو
كيلو هرتز بس. رابع حاجة معانا التي اتش دي او التوتال هارمونيك ديستورشن او التشتت التناغمي الكلي او معدل الانحراف المقروء للصوت، وده ببساطة بيعبر عن دقة انتاج الاصوات اللي بيسجلها المايك اللي بعد كده بتتذاع من خلال السماعات. فكل ما كان الرقم ده قليل كل ما كان التشتت او الضياع الصوتي اقل، كل ما كانت جودة الصوت ودقته افضل، وهو هنا اقل من 5%. خامس حاجة معانا هي المقاومة، والمقاومة هنا هي مقاومة الصوت للتيار الكهربي وبتتقاس بالاوم، وهو هنا بيساوي 600 اوم. والمعايير العالمية للأداء الأفضل للمقاومة هي زي ما احنا شايفين إن أقل مقاومة بتتسجل للي أقل من 600 أوم، المقاومة المتوسطة بتكون من 600 ل 10000 أوم، وإن المقاومة العالية بتكون اللي أكتر من 10000 أوم. خلينا عارفين حاجة مهمة إن اللي أقل في المقاومة هو الأفضل في الكواليتي من حيث الصوت، وعشان كده المايكات اللي بتكون الكواليتي بتاعتها عالية بتكون في الرينج من أقل من 600 أوم. سادس حاجة معانا هي الدايناميك رينج، والدايناميك رينج هنا هو 144 دي بي استنادا للمعيار العالمي IEC 651، وده معيار عالمي لقياس ترشيح الصوت، وده مقياس بيعبر عن جودة الصوت بشكل كبير. سابع حاجة هي الحساسية الصوتية للمايك، وهنا هي بتيجي من سالب 35 دي بي لموجب او سالب 3 دي بي، وده رينج كبير جدا من حساسية المايك، لان افضل رينج لحساسية الصوت بيكون من سالب 12 دي بي لحد موجب او سالب 3 دي بي. تامن حاجة معانا هو مقدار الإشارة الصوتية اللي بيحسبها المايك، واللي هي متقاس عندنا في المايك ب 68 دي بي SPL، واللي كنا وضحناه قبل كده إن ال 68 دي بي هي بتكون في المقياس الطبيعي للصوت اللي احنا بنقدر نسمعه. اخر حاجة معانا بتيجي هي الكاب لينس او طول الكابل بتاعه، لان المنتج ده بيجي بثلاث احجام مختلفة، هو 2.5 متر او 4.5 متر او 6 متر. بعد كده بنلاقي عندنا السيريال نمبر، بعد كده هنلاقي ان المنتج ميد ان تشاينا يعني مصنوع في الصين، وكمان واخد سيرتيفيكيشن من ال ROHS، وده اعتماد او ترخيص من منظمة الحد من استخدام المواد الخطرة. فما تقلقش خالص من المنتج لانه لا يحتوي على اي مواد خطرة خالص. اخر حاجة معانا هو الباركود او الرقم التسلسلي للمنتج، ومكتوب عليه اسم المنتج تاني للمرة السادسة او السابعة تقريبا، ومكتوب عليه 6M، وده معناه ان المنتج بتاعنا بيجي بطول كابل 6 متر. كده خلصنا كل حاجة عن المنتج بتاعنا من العلبة بتاعته، فكده نقدر نحدد اذا كان المنتج بتاعنا ده يلبي احتياجاتنا وكويس لينا ونقدر نجيبه ولا لا. دلوقتي نبتدي نفتح المنتج ونشوف ايه اللي جواه. المايك بيجي في شنطة صغيرة تقريبا 15 سنتي في 8 سنتي. الشنطة تصميمها شيك جدا جدا جدا، عليها اللوجو بتاع كوميكا من بره، والماتيريال بتاعتها لطيفة، وفي من ورا مكان زي هولدر كده تقدر تحطه في الحزام. هنفتح مع بعض الشنطة دلوقتي. بنلاقي اول حاجة 2 ديد كات هنشوفهم دلوقتي مع بعض، وبنلاقي المايك ذات نفسه. بعد كده بنلاقي وصلتين، كيس سيليكا جل، هنشوف كل الحاجات دي دلوقتي بالتفصيل. الشنطة تاني الخامة بتاعتها نظيفة جدا جدا، في جيب على الجنب كده تقدر تحط فيه الحاجات اللي بتيجي مع المايك، والتصميم بتاعها من جوه كويس، وهي مبطنة من جوه باسفنج كده مقاوم للصدمات، فلو وقع منك وانت حاطط فيه المايك فما تخافش عليه. الوصلتين هي وصلة فور سمارت فون، والوصلة التانية فور جو برو، وموجود عليهم من الجنب التاني اللوجو بتاع المنتج اللي هو كوميكا. بيجي معاها 2 ديد كات. الديد كات هو ويند فلتر، فنقدر نستخدم المايك دوت في الاماكن اللي فيها هواء، فبيعمل ويند ريدكشن وبيقلل نسبة الهواء والخروشة والحاجات اللي بتحصل في الصوت كلها. اخر حاجة معانا هي المايك ذات نفسه اللي هنشوفه دلوقتي. المايك بيجي بماتيريال فعلا كويسة جدا جدا جدا. المايك بيجي بستراب صغير كده مربوط فيه، لما بنفك الاستراب بيطلع معانا اصلا من المايك ستراب شكله لطيف ومكتوب عليه كوميكا برضو. زي ما احنا شايفين ان السلك بتاع المايك شكله طويل جدا فعلا، فكل مايك فيهم بيجي ب6 متر سلك لوحده، فتقدر لو انت عندك 2 اوبجكت بعيد عن بعض 12 متر تقدر توصل لكل واحد فيهم، وده تقريبا ما بيحصلش قوي يعني، بس تقدر تستخدم ده فيها. في حاجة كنت قلت لكم عليها موجودة على العلبة هنا اللي هي بلاك دي، الجزء ده في المايك بيكون لونه اسود لان هو بينزل بالوان تانية، فهتلاقي مكتوب هنا مثلا ريد والجزء ده لونه احمر. المايك بيجي بماتيريال معدن كويسة جدا جدا وخامة نظيفة وتقيلة. نقدر نشيل الفوم اللي موجود على المايك من هنا، ونقدر نحط الديد كات مكانه في الحتة اللي قدام دي،
ونقدر بعد كده في هنا زي لوك صغير كده بنضغط عليه ونشد كده، وهنتست دلوقتي الديد كات دي في الاوت دور وهنشوف مع بعض هي بتعمل ايه. قبل ما نعمل تيستنج للمايك ونشوف المايك معانا الكواليتي بتاعته والصوت وكل الحاجات دي، في شوية حاجات حابب اتكلم عليها. اول حاجة منهم هي الاستراب الصغير اللي بيجي بيلم السلك بتاع المايك. هو ان الاستراب دوت مش بيجي مدمج مع السلك ذات نفسه، وده بيديك مساحة وحرية انك تتحرك بالسلك من غير ما يكون في حاجة نازلة منه. الحاجة اللي مش لطيفة في الموضوع ان الاستراب دوت صغير جدا، فسهل جدا جدا انه يضيع منك، وساعتها السلك زي ما احنا شايفين كبير، فبيبقى صعب انك تقدر تلمه في مكان واحد. فاضل حاجة مهمة جدا ما اتكلمناش عليها، وهي ورقة الضمان. احنا ما لقيناهاش في الشنطة، انا فكرت انها ممكن تكون موجودة في الشنطة، ولكنها تقريبا هتكون موجودة في العلبة. فهي موجودة في العلبة فعلا. وبطاقة الضمان زي ما احنا شايفين هي صغيرة جدا كده، وبتيجي باللغتين، باللغة الصينية وباللغة الانجليزية. جنب منها او اول سايت فيها بيجي مكتوب عليه اسم الشركة، وبيجي عليه الباركود بيدخلك على موقع الشركة، وبيكتب عليه الاسم والعنوان والتليفون والموديل بتاع المنتج والتاريخ اللي انت اشتريته منه. تعليمات الضمان هم 6 حاجات هنقولهم مع بعض بسرعة كده عشان نبقى عارفينهم. ان الجهاز بيجي بضمان مجاني لمدة 12 شهر ضد العيوب التقنية في المايك وليس ضد الإهمال الشخصي ليك. تاني حاجة ان فلوس التصليح بتكون عليك لو ده إهمال شخصي طول فترة الضمان. تالت حاجة انك تحتفظ بورقة الضمان والعلبة والشنطة علشان ده الضامن ليك للتصليح المجاني، لأنه صعب إثبات المنتج بحاجة غير دول. رابع حاجة ان في شوية حاجات تخرج المنتج من الضمان. أول حاجة هو هلاك المنتج من التسليم غير السليم. تاني حاجة هلاك المنتج لسبب طبيعي. تالت حاجة هو هلاك المنتج عن طريق الاستعمال الخطأ العنيف للمنتج. خامس نقطة معانا ان المنتج هيقدروا يصلحوه لو انت اتبعت كل الخطوات اللي فاتت. سادس حاجة معانا ان هلاك المنتج الخارجي او الظاهري بيخرجه من الضمان، فحاول انك تحافظ عليه على قد ما تقدر. دلوقتي احنا خلصنا الانبوكسنج وهنبتدي مع بعض الريفيو للمايك، وهنجرب المايك على شوية حاجات. هنجربه على DSLR كانون 700 دي، هنجربه على سمارت فون ريدمي نوت 8، هنجربه على جو برو 4 هيرو بلاك، وهنجربه على اللابتوب. هنجرب نسجل بيه على اللابتوب ونشوف هيطلع معانا ايه. الحاجات دي كلها هنسجلها جوه الاستوديو، وكمان هنسجلها بره الاستوديو، وهنقارن الصوت قبل وبعد مع بعض. يلا بينا. في حاجة كمان قبل يلا بينا، المايك احنا في العادي ان احنا بنمسك المايك وبنحطه بالدبوس بتاعه، طبعا بندخله من تحت التيشيرت كده. الدبوس معمول من المعدن، وكمان المايك معدن، فانت لما هتحطه في التيشيرت بيبقى وزنه تقيل شوية، فبينزل التيشيرت شوية. فحاول وانت بتستخدمه ما تستخدموش مع تيشيرتس خفيفة علشان يقدر يمسك فيها وما يخليش شكلها مش لطيف بالنسبة لك، او دي بالنسبة لي فممكن تكون بالنسبة لك شكلها لطيف عادي. دلوقتي احنا هنبتدي نجرب مع بعض السمارت فون الريدمي نوت 8. ده اول تيستنج معانا للسمارت فون للريدمي نوت 8. زي ما انتم شايفين انا مركب التو مايكس هنا في التيشيرت، وهنبتدي مع بعض نجربه. ده الصوت من التليفون دايركت من غير اي تعديل، من غير اي تحسينات، من غير اي حاجه. دلوقتي هنركب المايك ونسمع مع بعض. دلوقتي انا استخدمت الاكستنشن اللي جاي مع المايك ان انا اسجل بيها الفيديو ده على السمارت فون، ودلوقتي الصوت اللي انتم سامعينه ده صوت المايك دايركت على التليفون. تاني حاجه هنجربها مع بعض وهي الجو برو. دلوقتي انا بسجل دايركت من الجو برو 4 بلاك. دلوقتي هنحط الاكستنشن للمايك اللي بتاعت الجو برو ونبتدي نسجل من الجو برو ونسمع الصوت مع بعض. دلوقتي انا ركبت الاكستنشن في المايك، ودلوقتي المايك شغال على الجو برو دايركت. فدلوقتي نقدر نقارن ما بين صوت الجو برو الانترنال وما بين الاكسترنال مايك اللي معاه. دلوقتي هنتست الكانون 700 دي. دلوقتي احنا بنتست الكانون 700 دي، والتستنج ده من الكاميرا دايركت بدون ما نستخدم المايك الاكسترنال بتاعنا. دلوقتي احنا بنتست المايك بتاعنا على الكانون 700 دي، وبنستخدم فيها المايك دايركت من غير اي اكسترنال. دلوقتي احنا هنطلع نتست الحاجات دي تاني اوت دور ونشوف النتيجه مع بعض. دلوقتي احنا في اول تيستنج معانا في الخارجي اللي هو السمارت فون الريدمي نوت 8. ودلوقتي الصوت اللي انتوا سامعينه لو سامعينه يعني من الهواء، لان الهواء جامد جدا، ده الصوت دايركت من الموبايل. ودلوقتي هنجرب مع بعض المايك عليه. دلوقتي احنا بنتست المايك الكوميكا بالاكستنشن او الوصله بتاعته على الموبايل دايركت زي ما احنا شايفين من غير الديد كات. الديد كات هنشوفها كمان شويه. ودلوقتي الصوت زي ما احنا سامعينه بالظبط. دلوقتي ده التستنج بتاع المايك على الريدمي نوت 8 بالديد كات، وزي ما احنا سامعين الصوت دلوقتي بالاكستنشن بتاعته. دلوقتي ده صوت التسجيل من الجو برو دايركت على البحر برضه، احنا في مكان خارجي. دلوقتي
دلوقتي هنركب المايك على الجو برو على طول ونسمع الصوت مع بعض. دلوقتي احنا بنعمل التستنج على الجو برو بالمايك عادي بالاكستنشن بتاعه، وبرضو بنبهك تاني وتالت ورابع ما تنساش تركب الاكستنشن على المايك لما تيجي توصلها سواء بالجو برو او السمارت فون. دلوقتي احنا بنتست المايك الكوميكا على الجو برو الهيرو 5 بلاك، وده الصوت بالديت كات على الجو برو دايركت زي ما احنا شايفين. دلوقتي ده التستنج معانا بالكاميرا ال700 دي، وده الصوت دايركت من الكاميرا. دلوقتي هنركب المايك الكوميكا وهنتست عليه تاني. دلوقتي التستنج من المايك الكوميكا متركب دايركت على الكانون ال700 دي بدون الديت كات، بدون اي حاجه، المايك بالفوم العادي بتاعه بس على طول. دلوقتي احنا بنتست الكانون ال700 دي على المايك الكوميكا دايركت بالديت كات زي ما احنا شايفين كده وزي ما احنا سامعين الصوت طبعا. دلوقتي احنا هنبتدي تيستنج على اللاب دايركت باستخدام برنامج كامتازيا، وده الصوت على البرنامج دايركت من اللابتوب بدون استخدام المايك الكوميكا بتاعنا. دلوقتي ده التست على اللابتوب باستخدام برنامج كامتازيا، واحنا دلوقتي موصلين المايك بتاعنا الكوميكا على اللابتوب دايركت. دلوقتي ده تيست الصوت بتاعنا على اللابتوب دايركت باستخدام برنامج الفويس ريكوردر بتاع الويندوز ذات نفسه بدون استخدام المايك الكوميكا. دلوقتي ده تيستنج الصوت بتاعنا على اللابتوب على برنامج الفويس ريكوردر بتاع الويندوز باستخدام المايك الكوميكا بتاعنا. دلوقتي ده تيست الصوت بتاعنا على برنامج ادوبي اديشن من اللابتوب دايركت بدون استخدام المايك الكوميكا بتاعنا. دلوقتي التيستنج على اللابتوب على برنامج ادوبي اديشن باستخدام المايك الكوميكا بتاعنا. دلوقتي بعد ما خلصنا الانبوكسنج والريفيو للمنتج بتاعنا، دلوقتي تقدر تقرر افضل استخدام ليه اللي هيساعدك تحسن من جودة الصوت اللي انت بتقدمها. لو عندك اي سؤال او استفسار عن المايك تقدر تسيبهولي في الكومنتس وانا هرد عليك، واشوفكم الحلقة الجاية.